شو؟ أنا أمك. أنت مو أمي. لك أنا أمك شبك؟ لا أنت مو أمي. معقول هالحكي يا ربي؟ ياي لك يا شوفوا كيف عم يعذبوها. please اسعفها اسعفها. كملوا الفيديو وشوفوا أيمن ليش فقد ذاكرته، ولا تنسوا تحطوا like واشتراك. لك شامل ساعتك باركة، مو وعدتك إني آخذك معي؟ يلا قومي بدي آخذك معي. لا أنت بروك. لا انت واخوكي بتبركوا بالبيت وما بتتحركوا، okay؟ انا متجهز وخالص، ديروا معي بروك ما تتحرك. بدي الو. لا بروك فاطمة بركي. يلا امشي شام، روحي امشي. تاكلي شاورما؟ يلا امشي. لساتك زعلان؟ انا عندي فكرة ماما، انه تيجي رقصة على البيت وما بتتهنى عشان بالروحة. شو هي لازم نعمل خطة كتير ذكية. استنى افكر لك. لقيتها. عساس انه انت وقعت من الدرج، ونتصل بماما وهيك رح تجي رأسا ونقول لها ايمن فقد ذاكرته. شو رايك؟ انا فكرتك كتير حلوة، فكرتك جهنمية. بس لا فاطمة خلينا نتحرك قبل ما تشتغل. يلا تعا تعا. لا فكرة إنه نعمل مقلب بماما. شو؟ إنه أيمن عساس فقد الذاكرة. حلوة. جهزت لتساعدنا؟ ايه يلا تعال، حط الكل بايدي. يلا جهز الخطة. yay! اتصل بماما. الو ماما. ايه؟ ماما لك تعي بسرعة بسرعة. لك شوفي شوفي هدي. ايمن طبع راسه، ما بعرف شو صار له. لك شوفي ما عم بفهم عليك، ارجعي لي ايش في؟ ايمن طبع راسه، ما بعرف شو صار له، يمكن فقد الذاكرة ما بعرف. كان عم بركض فطر. بسم الله عفتكم ما فيكم شيء، انا مو قلت لكم بركوا؟ ماما لك شوفي طمنوني قولوا لي في شيء. طبع راسه. طيب تمام، سكروا سكروا، انا جاية بسرعة، سكروا. نجحت الخطة. yes انا مداعة، نجحت الخطة. يلا ايمن هلا رح تتشطح على الارض، انت بتجي. شوف بس جيت ماما قالت لك يشبك هيك، تقول له مين انت؟ يلا بسرعة. لك شوفي لك وينه؟ لك ايمن، ايمن، لك ايمن شو عملتوا؟ ايمن شو شو العالم طب سمعنا طب صوت، سمعنا صوت حدا واقع فجينا لقيتنا ما بنعرف. ايمن، ايمن قوم، ايمن قومي جيبي قرشة مي، قومي. ايمن بسم الله عليه، بسم الله. ما شو ما شفتوا شو عمل؟ طب لحاله. هو كان بيلعب في التبدو. الله انت. ايمن قوم، ايمن يوي ايمن عم بتحرك، قوم قوم ايمن. مين انتي؟ شو؟ انا امك. انت مو امي. لك انا امك شبك؟ لا انت مو امي. طب هدول مين؟ هدول مو اخواتي. يوه ايمن اخوه محمد. بس ما يكون صار اللي عم بفكر فيه. صار ما بعرفكم مين انتو. لا انت اخوي تاعك. لا اخوي. ايمن، ايمن دقيقة. لك ايمن، ايمن انا امك، شو بك ما بتتذكرني؟ مو امي، مو امي، انت مو امي، ما بعرفك. طب شو رايك اطالع لك، شو رايك اطالع لك صور انت وصغير وانا معك؟ لا. ايمن شوف هي صورتي وصورتك وانت صغير. هذا مو انا. والله انت. مو انا هذا. توم حتى كاتبين اسمه ايمن وهي ماما. هاي صورتك صورت ماماك. لا. انا عيونك خضر وانا عيوني خضر. لا هذا هو. مو اخوك؟ ايمن زرق زرق. ايمن، ايمن محمد عيونه زرق، انت عيونك خضر. شوف والله انت ابني بالصورة، انت ابني. مين انا؟ اجيب له كاسة مي. ايمن هدي هدي، رح اجيب لك كاسة مي بس. ايمن، ايمن كسرت الكاسة. لك نحن اخواتك وامك، شو ما بقى تتذكر؟ لا انت مو امي. ايمن ايمن بس انا ماما ما بعرف شيء بذكره انه. ايش قولي له؟ رح اجيب لعبتي المفضلة. ايه روح جيبه. ايمن هلا رح نجيب لك لعبتك المفضلة حتى تتأكد. مو لعبتي المفضلة. ايمن والله هي لعبتك. لعبتك. ما لعبتي. لعبتي المفضلة. فاطمة اساس انا هاي لعبتي المفضلة. هاي لعبتي. ماما انا بتطولي بالك، خليني بتذكرك. ما راح يتذكرني. لا يتذكرك ماما، طولي بالك. طيب انا رايحة شوي، بس شوي وارجع لكم، okay؟ خليكم شوي معه، okay؟ يلا اخواني. نجحت الخطة، yippee. أو صفقة صح. عم تعملوا مقلب؟ والله بدي اروح اقول لماما. ماما. شو روحي؟ ايوه انا. اخواتك عم يعملوا فيني مقلب؟ ايه. يعني ايمن ما فاقد ذاكرته؟ ايه. يا خلوني ابكي انا. طب شو بدي اساوي هلا؟ شلون بدي اعاقبهم؟ ما أها أنا سلسال أنت فمك. ايوه انت تروحي تحكي معهم بهالموضوع وانا اتصنت عليهم حتى اتاكد. أنا سلسال. okay يلا تعي امشي. برافو يا شام، حبيتك انت كثير بطلة. يا ربي عجب، يا ربي عجب شام معها حق يا ربي. عم نعمل مقلب، شو دخلك؟ أنت أكلك على ماما. لا تقولي لا. معقول هالحكي يا ربي؟ يا لك يا شوفوا كيف عم عذبوها، عم عذبوها حتى ما تحكي. يا ربي شو يا كيف، شوفوا كيف عم يعذبوها، وين دا يخبوها. يا علي يا شام، يا علي عم تصرخ لي، انا بدي اساعدها. عم سكتوها. شام شام هلا بدي ادور على خطة انتقم منهم انا وانتي، شو رايك؟ شو رايك ننتقم منهم؟ عم سدوا لك تمك؟ والله بدي كسر لك اياها. برافو. اخواتك مو عملوا فيني مقلب؟ هلا انا رح اعمل فيهم مقلب واقول لهم انت تطلعي وتنطي، بس اقول ثلاثة بتنطي، بعدين بتقولي لهم اي اجري واني انت وقعتي، وبدي خليه يخاف عليكي، عشان ثاني مرة لما اخذك يعرفوا انه انا عم باخذك لاني بخاف عليكي. على ثلاثة بتنطي، okay؟ يلا 1 2 3. شام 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 ايش بك روحي؟ وعيتي؟ لك شام وعيت، شام وعيت، يا شام وعيت، دخيلكن شام وعيت، شام روحي صار لك شي؟ شام ضحكي، شام وعيت، شام وعيت، شو صار؟ شام وعيت، ما بعرف ايش عم توجع، يا ربي شو اعمل؟ لك لا نطيتي، لا نطيتي. شفتوا ليش انا ما بعيفها معكم بالبيت؟ لاني ما بتهتموا فيها. شام يا علي روحي صار لك شي؟ صار لك شي؟ خلينا نصيح لبابا حتى ياخذها على الدكتور، okay؟ ياي لك شام وقعت على اجرها. please اسعفها، اسعفها على الدكتور please، خذها. ايش فيك يا روحي؟ تعي يا قلبي. شام بابا ياخذك على الدكتور؟ اخذك على الدكتور روحي. ليش روحي؟ ياي. مقلب باخواتك. لك شام ليش، لك شام ليش كشفتيني؟ مقلب؟ بتستاهلوا لان انتم عملتوا فيني مقلب، ونحن شو عملنا باخواتك؟ مقلب. ليش؟ لانه عملوا فينا مقلب بايمن، انا مبالكم ما حسيت، شام خلتني اعرف كل شيء. حسيت عليكم، هلا بتستاهلوا. شام كيف المقلب اللي سويناه فيه؟ صبية. لا برافو، سوينا فيكم مقلب، لك بس انتم تساووا فيني مقلب. شام سوت فيكم مقلب لان انتم مقلبتونا وما هنيتوا ولا شام تطلع بالمشوار، صح؟ وهلا شام بعد ما عملنا فيهم مقلب وصلنا معكم لنهاية وصلنا معكم لنهاية الفيديو. إذا كنتوا جداد على القناة لا تنسوا like و share و subscribe. لا تنسوا like و share و subscribe والعصر الجرس. فعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل شيء جديد. bye bye bye. شام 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 بتغني لكم غنية، ها؟ شو رأيكم كتبوا لنا شام تغني لكم غنية؟ شام تصير أميرة مش مغرورة. ايه شام رح تصير أميرة. أحلى مغنية شام. و bye. تم تصوير الفيديو من قبل الأم والأب، وهذا التصوير مقلب و fake. لا تنسوا الاشتراك لتكبر عيلتنا فيكن.